السلام عليكم ومرحبا بكم. كما وعدناكم، كل ليلة كنقدموا لكم حلقة من حلقات Espace Saki. فدائما الحلقة اللي كتكون يوم الثلاثاء كنديروا لكم على منتوجات AliExpress. فحلقه اللي غتكون اليوم رائعة ورائعة بزاف، حلقة اللي غتكون واعره، كاع المنتوجات اللي كتشوف AliExpress غادا تكون اليوم. واليوم عندنا واحد الحلقة اللي رائعة وفي واحد les promos اللي خطيرين وخطيرين بزاف. بين هاد الحلقة اللي غنبينوا لكم اليوم، غنبين لكم هاد المنظمات اللي واعرين. شوف هذه اللي كنجمعوا فيها les rangements ديالنا، كتقدر تنفعنا في اي بلاصة. هذه كنقدروا نديوها معنا مثلا للبحر، كنقدروا نديوها مع مثلا الغابه، لاي بلاصة كنقدروا نديوها، زوينة نجمعوا واعرة فيها الألعاب ديال الدراري كنقدروا الصغار. نجمعوها الالعاب الدراري الصغار، الحوايج ديال الدراري بغاو يلعبوا، زوينة مخيرة بزاف. كنقدروا نخدموها في الحمام ديالنا، في مثلا في البيت النعاس ديال الوليدات كيجمعوا فيهم الحويجات ديالهم. فهي واعرة وخطيرة وفيها الوينات اللي واعرين. شوف تبارك الله، هالوين هالوين واحد اخر، ها اللون الثالث هو توفيق شي حاجة واعرة وزوينه بزاف. نقدروا نخدموها للكبار والصغار. الثمن ديال Espace Saki غنديروا لكم واحد الثمن الهبل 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 ديال بصح بالي و j'aime و partage ودائما تحطيم الاسعار مع محل Espace Turquie. شوف تبارك الله، شوف ثلاثة ديال اللوينات كلهم الفريع زوينين وواعرين. هذه الثمن وحده، عوض وحده غتاخذوا جوج، غنديروا لكم جوج ديال البياسات ب 50 درهم، جوج ب 1000 ريال. هاد الشكل فنه هذا والله الا فنه. زوين ب 1000 ريال، فهمتيني؟ مخيرة والثمن ديالها راه جد جد مناسب، والثمن دائما يفولكي من محل Espace Turquie. عندنا واحد اللعيبة عاوتاني اللي واعرين وخطيرين بزاف. المنظمات اليوم كاين على زوينين. ال promo، عندنا اربعة ديال المنظمات، ها وحده على كل وحده والقياس ديالها. ها جوج، كاينه هذه، ها انتم، ها ثلاثة، ها اربعة، اربعة ديال المنظمات كلهم واعرين وزوينين. اثمنه الهبال من محل Espace Turquie. شوف تبارك الله، شوف منظمات اللي غتسهل عليك التنظيم ديال الصالون ديالك. شوف هذه مثلا ندير فيها القشرات، هذه مثلا ندير فيها دوك السليبات وداك الشيء طويل، هذه مثلا ندير فيها لي الزيوفة. كيكيني وداك الشيء، هذه مثلا ندير فيها الزيوفه زوينة وواعره بزاف. وهادو هذا اربعة بشحال؟ اربعة ديال البياسات. شوف ماشي وحده ماشي جوج، اربعة ديال البياسات. غندير لك واحد الثمن الفريع، ثمن برومو اللي خطير، غنحسبهم لك غير ب 70 درهم. أربعة ب 70 درهم. 70 درهم. يلا مرحبا والف مرحبا. علاش كنقول لكم اليوم راه تحطيم الاسعار والبرومو اللي خطير بزاف، راه تيقوا بيا برومو واعر وخطير. عندنا هذه ديال المانطا، شوف ركزوا معايا مزيان عباد الله. شوف. زوينة هذه. عندنا هادو ديال المانطا اللي واعرين، شوف تبارك الله ما شاء الرحمن، كبيرة. شوف تبارك الله كبيرة وواعره. شوف اللي كنا normalement كانت كتباع ب 40 درهم، شحال غنديروا لها؟ غنديروا لها 15 درهم، 300 درهم. شوف والله الا زوينة قداش واعرة وزوينه. هنايا كيبان لينا كلشي كتهز لنا تقريبا واحد 3 ديال المانطات. شوف 15 درهم، 300 درهم. هاجو معايا مازال الهمزة، الهمزة راه مازال مستمرة. شوف عندنا هذا الموديل هذا، هذا الموديل هذا اللي صغير عليه شوية. شوف هذا اللي صغير عليه شوية، حتى هو زوين هذا مخير. اليوم والله حتى غنبرعوكم بالله، اليوم والله حتى غنعطيكم اثمنه زوينة. قلنا غير partage و j'aime واحنا معكم بالهميزات. شوف جيو شوفوا هادشي راه فيه كمية محدودة، جيو ديو. حتى الناس ديال مراكش راه كاين هذا الشيء بمراكش، الناس اللي غيمشيو ديال مراكش راه كاين هاد السلعة كلها بمراكش. شوف ها هي راه كبيرة تبارك الله ومخيره. هادو غنديرو فيهم واحد الثمن اللي جد مناسب. شوف غير باش تخيط هادي كطلع غالية. شوف اربعة ديال البياسات في اللوينات واعرين. شوف هادو اربعة درنا لهم 1000 ريال، اربعة ب أربعة 1000 ريال. بخمسين درهم. أربعة بخمسين درهم، ما نقولوش لكم 20 درهم، أربعة ب 1000 ريال. ركزي معايا مزيان اختي، أربعة ب 1000 ريال. تحطيم الاسعار عند محل Espace Turquie، منظمات اللي زوينين وواعرين والثمن دائما اللي جد جد مناسب. انا معكم دائما باثمنه. مازال غادي هادو ديال 4 ب 50 درهم، 3 ب 50 درهم راه مازال كاينين، جيو خذوهم استافدوا منهم، لحقاش هاد البرد هذا راه زوينين وتمشاو تبارك الله ما شاء الرحمن، تمشاو مزيان. استغفر الله العظيم. عندنا هادي دوزناهم لكم جوج ب 15 درهم. عندنا السيكان دابا غنعطيكم السيكان sac ايفولكي. شوف صويك زوين، ما تبقايش تصدعي تجي عند Espace Turquie لا عطيني ال sac حسبوا لي ب 3 دراهم، حنا اختي ما نبقاوش نحسبوا لك. شوف هذا زوين ومخير، دي فين ما بغيتي لاي سوبر ماركت خارجه للسوق، فين ما خارجه ديري في الصويك ديالك اللي انت هازاه، لا ديري فيه الماكياج وداك الشيء، فين ما تحتاجي شي حاجة طريقه اوروبية جبدي الصويك ديالك اللي هو كبير كيهز لك حتى 20 كيلو. شوف تبارك الله قداش. هذا الا خشى الحمام زوين. مخير الحمام la salle اي بلاصة. شوف زوين وواعر بزاف. شوف الثمن pratique. ديالو. فني مخير والله pratique. الا فني. كيهز تبارك الله مزيان. عندنا فيه اللوينات اللي واعرين وخطيرين. شوف اللوينات ديالو تبارك الله كي دايرين. عندنا فيه هاد ال bleu marine، عندنا فيه هاد ال rose، عندنا فيه هاد الخضر الخضر، والبوردو. عندنا فيه هذا لوينات واعرين وخطيرين. الثمن ديال هذا غنديروا فيه واحد البرومو اللي خطير، ما نقولش لكم 1000 ريال، غنحسبوا لكم ب 25 درهم، 25 درهم، 25 درهم الثمن ديال ال solde، الثمن ديال البرومو، الثمن ديال الخوت، الثمن ديال الحباب. مرحبا والف مرحبا. بين هاد المنظمات عندنا هاد ال chariot اللي زوين تا هو صغير هذا زوين. وواعر كيتجمع تا هو. شوف ال chariot تبارك الله كيدير للسوق وداك الشيء. عنده هنا واحد الرويدات الا بغينا نجروه راه زوين. والله الا زوين. صويك شي حاجة اللي يفوت. sac وفي نفس الوقت شريف. زوين مخير بزاف واعر. بالروايد ديالو. الثمن ديال هذا ال sac غادي نديروا ليه واحد البرومو اللي جد مناسب. لحناه بحال لحناه. فيه لوينات واعرين، شوف لوينات فيه خطيرين. شوف الثمن ديال هذا غادي نديروا ليه غير 30 درهم، 600 ريال. sac بالروايد ديالو 30 درهم. يلا مرحبا والف مرحبا. واش نقولوا دائما تحطيم الاسعار، وكل واحد الله يسهل عليه والله يكمل عليه والله يسهل على كل واحد. والثمن دائما اللي جد مناسب للمحل الفاسكي. كاين عندنا هاد الخدا ديالو اللي واعرين. هادي زوينة. ها التشكيه شي حاجة اللي واعرة وزوينه. هادي مريحه. الثمن ديال هادي راه واحد الثمن اللي جد مناسب، الثمن ديال اللي واعر وخطير. نحطوها نجلسوا عليها ولا نتشكاو عليها كما بغينا نديروا لها. حتى الوليدات الصغار يلاه زايدين حتى هما طلع ليهم. الثمن ديال هادي غادي نديروا ليه واحد الثمن برومو خطير. شحال؟ ما غنغليوش عليكم، غنحسبوا لكم غير 100 درهم، 2000 ريال. ثمن مزيان. يلا مرحبا الف مرحبا. ثمن دائما في متناول الجميع، اثمنه دائما spécial واثمنه دائما رائعة ورائعة بزاف. عندنا هذه منظمة ديال التقاشر، هذه بالنسبة للعيالات كان العيالات ولا الولاد الصغار ولا سميتو، هذه كنحطها حدا ماكينة الصابون ديالي ياك، وكنجمع لاله فيها التقيشرات بحال دابا التقيشرات اللي كيحيدوا الوليدات كنشدهم كنجمعهم هنايا، ولا دوك les bikinis وداك الشيء اي حاجة صغيرة، وكنسد ليها بحال هكا وكنلوحها في ماكينة الصابون كيبقاو دوك التقاشر مجموعين وما كيتلفوش لينا، لان كنعرفوا دائما كاين عندنا واحد المشكل في التقاشر. زوينة وواعره. الثمن ديالها ما غنقولوش لكم 20 درهم ولا 30 درهم، لحقاش هاد المنظمات دائما السلعة ديال اكسيون دي كنلقاوها في سلعه فرنسا، وحنا دائما كنوصلوا لكم الحاجات اللي كتكون زوينة وواعره. هذه عندنا فيها جوج تلوينات، كاين هذا وهذا. غنحسبوها لكم انا غير 13 درهم، 260 ريال. بركة الله يجعل البركة، الله يجعل البركة. مرحبا والف مرحبا. شوف واعرة وزوينه والثمن ديالها جد مناسب، وبصراحة تستاهلوا. راه كاينين عندنا شي clients اللي الله يعمرها دار وعسل عسل عسل. كتعرفوا شنو هما العسل؟ هو العسل. وكتجي عندك ولدي رشيد كذا اعطيني هاد الحاجة، انا كنتيق دوك الناس راه ما يمكنش تغشم ولا تقول براه حرام، راه كتبغي دير معاهم غير شي حاجة خايبة كتحس بالذنب، والله الا كتحس بالذنب. واخا حنا راه ما غنديروش معاكم شي حاجة خايبة، راه ربي اللي كيعلم، ولكن راه مرحبا الف مرحبا. راكم هنا وهنا وهنا، نهزوكم فوق كتافنا ولا ما ولا ما قدكم هذيك الكتاف، نهزوكم فوق هذا الكتاف ونفتحوا القلب ونديروكم فيهم مرحبا الف مرحبا. شوف هادو راه الثمن ديالهم 13 درهم، 260. الحمد لله راه غير باش يتيق فيك client ويجي يقول لك رشيد عطيني ديك ال pommade اللي درتي البارح، رشيد عطيني داك ال gommage اللي درتي، رشيد عطيني داك، باش يعطيك يجي عندك client يتيق فيك ويعطيك وجهه. راه صافي، راه point فيها، راه نقطة النهاية، راه الله يجعل البركة، راه الحمد لله والشكر لله، راه كلشي الحمد لله كنحطوه ال clients كيتيقوا. هادشي بفضل ربي سبحانه وتعالى ثم رضات الوالدين، الله سبحانه وتعالى ثم رضات الوالدين. راه باش يتيق فيك انسان يجي يقول لك عطيني écran، عطيني شامبوان، عطيني هاد gommage، عطيني هذاك الكريم اللي درتي ديال الرجلين، راه الحمد لله والشكر لله. وشوفوا راه عهد الله بيناتنا، واش هذا العهد ديال الله بيناتنا، والله ما عمركم ما تشوفوا الغش. وشي اللي غشيت شي واحد وانا عالم عليه، غدا يوم القيامة خذوه من القصاص من اللحم ديالي. هادشي باش نقول لكم هاد الهضرة اللي غادي نقول لكم، من غير هاد الهضرة شي حاجة اللي غنعلم عليها راه ما عمركم ما غادي ديوها، شي حاجة اللي ما علمتش عليها راه الله اعلم، راه ربي سبحانه وتعالى يسمح لي. اما شي حاجة غادي نعلم عليها ونجيبها باش نغشكم، والله ما نجيبها واخا يكون فيها الربح مضوبل على 100 مرة. الحمد لله والشكر لله. باش نعطيكم واحد الحاجة نقولها لكم دائما، نعطيكم واحد الحديث اللي هو صحيح. الحقاش في الدنيا اش كاين؟ كاين رزق واحد، رزق واحد اللي كاين. الا زربتي غتاخذو حرام، والا تعطلتي اللي غتاخذو الحلال. هو راه رزق واحد اللي كاين. مثلا في هذا النهار ديال اليوم الا مكتب لك ربي سبحانه وتعالى غادي تصور 1000 درهم، راه هي اللي غادي تصور. كتبقى الطرق اما من حلال اما من حرام. علاش غنزربوا نصورها من حرام وهي راه جاية من حلال؟ اللهم نخدم عليها بالحلال وناخذها من حلال وصافي، وهذا هو اللي كاين. ما نبقاوش نديرو رزق واحد اللي كاين. نزيد نكمل معكم، سمحوا لي على عندنا هاد ايبا هي زوينة فيها هاد الحكاكه ديال القدام وكيتبدلوا لي هاد فيها حتى المبرد اللي بغينا نضربوا الخيرة ديالنا. شوف هادي كتبدل زوينة، شوف هانتوما كنديروا هكا كنبدلوا ليها هاد اللعيبة، كنديروا مثلا هاد المبرد اللي غادي نبردوا به مثلا الفار ديالنا وداك الشيء. شوف كنركبوا هادي، كنحيدوا هادي، كنركبوا هادي، كنحيدوا هادي، كنركبوا هادي، كنحيدوا هادي، كنعاودوا نركبوا هادي، كنحيدوا هادي، كنعاودوا نركبوا هادي. الا سالينا منا كنشدوا هادي كنخبيوها زوينة. الثمن ديالها راه غنديروا ليها غير 25 درهم، 500 درهم. فيها ثلاثة ديال اللعيبات والثمن ديالها غير 25 درهم. مرحبا والف مرحبا، حنا دائما معكم في السراء والضراء بالاثمنه جد مناسبة والعروض الهائلة، فمرحبا والف مرحبا. كاين عندنا هاد ال pince. اللي هو واعر وخطير بزاف. شوف هذه راه غنديروا لكم فيه ثمن جد مناسب. شوف عندنا هذه غنديروا ليها 1000 ريال، واللي خدا هذه غنعطيو هذه ب 10 ديال الدراهم. عمارة اللي فيها بزاف بزاف ديال العماره، هذا ديال tapisserie، شوف اللي فيها بزاف. شوف الثمن ديال هذه غنحسبوا لكم غير ب 1000 فرانك، ولكن اللي خدا بهذه ب 1000 ريال غنحسبوا ليه هذه ب 10 ديال الدراهم. ها نشوف شا agrafeuse بالعماره ديالو ب 60 درهم. مرحبا والف مرحبا. بزاف بزاف. عندنا هذه ديال الرجلين، هذه ديال الرجلين حتى هي زوينة وواعره بزاف. شوف هذه زعما هذه الناس اللي كيكون عندهم مشكل في الصبع، كيكون عنده داك الصبع داير هكا مثلا خارج، هذه كتقاد وكترجعو هكا، العظم كندير هكا خارج. كترجعو هكا. واش كتبقى دايرها النهار كامل؟ كديريها باش تقعد، هذه médicale، شي حاجة زوينة واعرة بزاف، وكتفيكسا كتبقاي تقادي فيها الصبع ديالك. الثمن ديال هذه غنديروا ليها 40 درهم médicale. راه كتعرفوا شحال داير médicale، هذه الثمن اللي غالي والثمن اللي كيكون بزاف وبزاف. وحنا دائما راه حنا معاكم بالسراء والضراء وبالاثمنه جد مناسبة. ومرحبا والف مرحبا. كاين عندنا هذه حتى هي ديال الصبع، شوف كتقاد الصبع وفيها ديال واحد السيليكون. رطبه من التحت. الثمن ديال هذه درنا ليها 25 درهم. اري لي هذيك، اري ياقوت. لي ياقوت. كاين عندنا هذه الثمن ديالها 25 درهم، 500 ريال. كاين عندنا هذه اللي كنديروا فيها الصابونه مثلا ولا اي حاجة باش كدير نغسلوا مثلاً. الصابونه لداخل. كنديروا الصابونه لداخل وكنغسلوا بها. شوف السيليكون هذه زوينة ومخيره بزاف، فيها اللوينات. الثمن ديالها غنديروا ليها واحد الثمن جد مناسبا، غنحسبوها لكم غير ب 5 ديال الدراهم، 100 ريال، 100 ريال. عشان كنت غادي 100 ريال، 5 دراهم. يلاه الشيء زوينة وواعره ب 5 ديال الدراهم. كاين عندنا بزاف ديال الحويجات. عندنا هذه ديال السيليكون، شوف القشر ديال السيليكون les زوين. pattes ديال السيليكون، شي حاجة هادو اللي الا واعرة كل وزوينه. شوف. ال produit ديال الرجلين. واعرة ال produit ديال الرجلين، les pattes ديال السيليكون اللي بغات ترطب رجليها، الثمن ديالها غنديروا ليها 20 درهم، 400 ريال، شي حاجة اللي زوينة. عندنا les gants، شوف les gants، les gants silicone من الداخل، اللي هي اللي كيديروا produit ولا شي حاجة دي زوينة وواعره بزاف. les gants شي حاجة يا سلام. شوف باش هنا نديروا الماسي ويدينا ولا شي حاجة دايرة معروفة. هذه الثمن ديال هادو غنديروا ليهم 25 درهم، 500 ريال. عندنا هاد les gants شوم هاد قشر. تقاشر تا هما سيليكون. شوف تقاشر فيهم سيليكونه من الداخل ومن سيليكون على برا الداخل. الثوب. وهنايا عندنا فيهم هاد الحريفات. هنايا الناس اللي بغاو يمشيو لمكة وداك الشيء بقاو رجلين ديالهم مرطبين وما كيضروكمش، هادي ما كتخليش لك داك العيا في الرجل، هادي زوينة ومخيره بزاف. شوف الثمن ديال هادي درنا ليها غير 30 درهم، 600 ريال. مرحبا والف مرحبا. كاين عندنا بزاف ديال الحويجات اللي واعرين. عندنا هاد ال pistolet هذا تا هو اللي واعر وزوين. شوف pistolet شي حاجة واعرة، pistolet معاه 4 ديال ال recharge. شوف pistolet ومعاه 4 ديال البياسات هما. شوف وهذوك الجوج اللي زايدين تما. هاد الجوج زايدين، وعندنا هاد ال pistolet هذا ومعاه 4 ديال البياسات، 5 ديال البياسات، 5 غنعطيكم 5. الثمن ديالو 1000 ريال، pistolet و5 ديال العمار ب 1000 ريال. مرحبا الف مرحبا. عندنا هاد السيروت اللي كنزيرو به الرويض وداك الشيء زوين وواعر بزاف. شوف كيخدم من على اليمين كيخدم على اليسار. شوف الثمن ديال هذا غنديروا ليه ثمن جد مناسب، ما غنقولوش لكم 50 درهم، 60 درهم، 70 درهم. الثمن ديالو راه ايفولكي والثمن زوين، غنديروا ليه غير 25 درهم، 500 ريال. عندنا هاد المنشار، المنشار شي حاجة اللي زوينة وواعره. شوف المنشار كي داير، منشار يا سلام يا سلام يا سلام. شوف المنشار هذا كنقطعو بيه حتى اللحم، هذا كنا درناه العام اللي فات، كنا قطعنا بيه حتى اللحم. شوف منشار هكا بهذا الشكل هذا، عنده هنايا سنان دوبلين، يعني عاطينا من هنا وعاطينا من هنا، كنقطعو به اي حاجة. شوف عود، لحم، عظم، اي حاجة كيقطعها. الثمن ديال هذا غنديروا ليه 25 درهم، 25 درهم، 500 ريال. مرحبا والف مرحبا، دائما كنقول لكم مرحبا والف مرحبا. لالا لالا لا لا، مرحبا بك والف مرحبا. كاين عندنا هذا الكيتور فيه عمارة. شوف ترى غنعطيكم شي اثمنه الخيال. شوف كيتور فيه العمارة، قطعوا به اي حاجة ديال الكاغيط ولا شي حاجة ديال الثوب ولا الزربيه ولا الطابيه ولا اي حاجة. شوف في عمارة اللي كاينه فيها هنايا واحد هذاك رمادي. الله يحفظه صح. في 3 ديال العماير، 3 ديال الروشارجات. هادشي خاصنا ما فيش البسال هذا ما تضحك. عندنا هادو الثمن ديالو اللي جد مناسب، الثمن ديالو اللي واعر ورخيص، الثمن ديالو غنديروا ليه 10 ديال الدراهم، 1000 فرانك. شوف كيتور بثلاثة مع العمارة ديالو اللي فيه 3 ديال العمار، والعماره اللي فيه هي 4، الثمن ديالو غنديروا ليه غير 10 ديال الدراهم، 1000 فرانك. شتي حنا شحال زوينين، شتي شحال ظريفين، شحال كنجيبوا لكم الثمن رخيص والثمن زوين، ما خلينا حتى شي واحد الله يستر. دوغري جبنا لكم، مود ال cosmétique جبناها، خصك تجيب شي نهار يدعي فينا شي واحد. شوف هنايا. عندنا هاد اللي كنقادو بها الضفار ديالنا، عندنا المبرد، عندنا الشيت، عندنا المقص، عندنا هادي، كلشي هادشي هنايا مجموع الثمن ديالو 13 درهم، سويك 260. ركزوا معايا مزيان انتم، انا دابا كنعطل لكم باش تصوروا باش سكرينيو. عندنا هادي ديال الدوش اللي واعرة شوية زوينه، شوف هاد ال flexible هذا ديال الدوش. عندنا هاد الموديل الثمن ديالو درنا ليه 25 درهم، وعندنا هاد الموديل هذا درنا ليه الثمن ديالو 15 درهم. هذا 25، هذا 15 درهم. حتى سميتو حتى هاد ال pièce هادي ديال الدوش، حتى الدوش راه مازال كاين، ديك الدوش اللي فيه المشطه راه مازال كاين، الناس اللي بغاو يجيو ياخذوا الدوش اللي فيه المشطه راه مازال كاين. كاين عندنا هاد الروبيني، ما عرفتش شنو الروبيني الاخر، واش جابو ولا ما جابوش؟ في اللون كاين عندنا هاد الروبيني ديال اللي واعر، شي حاجة اللي واعرة فيه هنا البارد والسخون، شوف البارد والسخون، بارد سخون يا هوا هوا يا هوا، شوف شي حاجة واعرة كنعوجو كما بغينا، كندوروه ندوروه. الثمن ديال هذا درنا ليه 130 درهم، 130 درهم. عندنا هذا تا هو في اللوان، هذا راه كاين عندنا فيه الزرق، كاين عندنا فيه الاحمر، كاين عندنا فيه اللوان كاملين. شوف هذا راه سيليكون كنعوجوه تا هو كما بغينا. شوف الثمن ديال هذا تا هو درنا ليه 130 درهم، راه كامل هذا كديوه كامل complet، ها انتم بالجعبات ديالو بهاد ال flexible ديالو بكل شيء. هذا الثمن ديال هذا درنا ليه 130 درهم، 2600 ريال. كاين عندنا هذا اللي كيتعوج، اللي كيمشي لينا كما بغينا، شوف كيدور هكا، شوف ها هو كنركبوه في الروبيني كيمشي كما بغينا، نديو كيجي هكا بهذا الشكل هذا، كيجي هكا كما بغينا نديرو ليه كنديرو ليه، زوين ومخير بزاف. الثمن ديال هذا غنديرو لكم الثمن اللي ايفول، راه فيه حتى العمارة ديالو، فيه كلشي. هذا الثمن ديال هذا غنديرو ليه غير 30 درهم، 600 ريال، 600 ريال الثمن ايفولكي. شوف 30 درهم الثمن اللي رائع وزوين. شوف مرحبا والف مرحبا. عندنا هاد السكوتش اللي كنديروه في الجنب ديال لافابوات، الجنب ديال البانيو، الجنب ديال اي حاجة بغينا نديروه، كتحبس لينا داك الماء، شي حاجة اللي زوينة وواعره. الثمن ديالها 30 درهم، 600 ريال. واخا كاين عندنا هذه كنت غادي ننسى لكم، هاد السكوتش هادي ديال السكوتش ديال البرامل، تقبت لنا شي برميل ولا شي روبيني ولا شي ولا اي حاجة تخبط لنا، كنشدوه كنلصقوها بها. هادي راه زوينة ومخيره، هادي واعرة واعرة، هادي شي حاجة زوينة. ولا طارو ديال الزبل حاشاكم ديال هذا، هادي زوينة. الثمن ديال هادي درنا ليها 20 درهم، 400 ريال. كاين عندنا هاد الروبيني تا هو راه كانوا الناس بزاف سولوا عليه، ما بقاش، راه هو جبناه دابا عاوتاني. كيعطينا الماء رقيق، كيعطينا الماء غليظ، كنبرونشيو في الروبيني كيجي زوين وواعر. الثمن ديالو درنا ليه غير 30 درهم، 600 ريال، 30 درهم، 600 ريال. واخا انا مازال معاكم غادي نكملوا هادشي هذا. هادو اللي دوزناه بلاتي، انا غادي نقرا هادشي. اليوم تبارك الله تحطات سلعه جديدة وزوينه، دوزنا هذا المقيس هذا. هاد الطابلو تا هو راه زوين، شوف هاد اللوحة هادي شي راه واعرة. الوليدات هادي الناس اللي كيبغيو يكتبوا مثلا، الوليدات الصغار كيبقى يبرصطك على طابليت وداك الشيء، هادي راه شي حاجة واعرة. شوف هادي واعرة زوينة، شوف هكا كنوريكم هنايا كتسيبريمي، هانتوما شتي زوينة ومخيره. الثمن ديالها 400 ريال، 25 درهم، 20 درهم الكبيرة النمرة 10. كاين عندنا هذا الساروت تا هو زوين اللي كيبقى يتعوج، شوف هذا زوين مخير بزاف. الثمن ديال هذا غنديروا ليه غير 60 درهم، 1200. كاين عندنا هذا تا هو غنديروا ليه تا هو غير 60 درهم، 1200. درك كنعرفوهم غاليين، هادو غنديروا ليه 180 درهم، 190 درهم، الثمن ديالهم 60 درهم. كاين عندنا هذا الساروت ديال الطوموبيلات وديال الماطر وداك الشيء، حتى الساروت ديال داك القفل اللي كيصوني راه مازال كاين، الناس اللي بغاو يجيو ياخذوه. شوف الثمن ديال هذا راه درنا ليه قفل ديال الموطور وداك الشيء، راه الثمن ديالو درنا ليه واحد الثمن اللي غيكون جد مناسب، الثمن ديالو غير 1000 ريال. جيب البصلانه والقبص والرمله وشيط الياجور. عندنا هذه شي زوينة، هذه ماساج، شي حاجة واعرة. قرب على الكبير جيب الحواله والتبن. غنجيبوا الحواله والتبن ما لاش. والله الا كنا جيتي ياك الحاجة اللي ما تشبع ما تشرح حرام، ياك كنبيعوا نشروها في الحالة. جيب جوج حواله خليني نبريزونطيهم ونجيب الحواله، نجيبوا التبن، نجيبوا الفاخر، نجيبوا اي حاجة. والبصله، ما البصله مالها، البصله راه كتحيد السخفه. شوف زوينة واعرة، اللي بغات شي حولي نصيفطوه لها. شوف هذه زوينة ومخيره. شوف هذه الشيشه ديال الماساج هنايا، وديت الماساج جوج ديال البياسات، الثمن ديالهم 25 درهم، 500 ريال. واعرة بال box ديالهم شي حاجة ايفول. عندنا هنايا هاد العجيبة، شوف فيها بزاف ديال الماس، كنقدروا نصيبوا بها اي حاجة ديالنا. شوف les chips نصيبوا بها، les salades، هذيك كذا، اي حاجة بغينا نصيبوها. شوف الثمن ديالها دايرة درنا لها غير 90 درهم، 1800 ريال. ايفول شي حاجة اللي واعرة وخاطر ما نقولش لكم المانيا، هذه راه ماشي المانيا، راه la Chine. عندنا هاد المشطه هي السيليكون، شي حاجة اللي واعرة بالليد ديالها، شي حاجة يا سلام. حتى كتعطينا حتى المساج للشعر. هادي الثمن ديال هادي درنا ليها غير 15 درهم، زوينة وواعره. عندنا واحد ال produit اللي خطير، هذا ال produit رائع بزاف. هذا بالنسبة للناس اللي كيكون عندهم ال calcaire في الطواليت، في لافابوات، حاشاكم، فهذه راه واعرة. كيقتل البكتيريا ديال 99.9%. شوف هذا حتى البكتيريا كيحيدها بالحامض، واعر، منظف الحمامات والطواليطات، شي حاجة واعرة. هذا normalement الا سولتو عليه راه غتعرفوا شحال داير. هذا راه كيتباع في les supermarchés الكبار، الا مشيتو راه غادي نلقاو داير 25 درهم ولا 30 درهم. حنا راه غنديروا لكم اللي هو واحد الثمن جد مناسب، راه غنحسبوا لكم ثمن الهوت، هذا غنحسبوا لكم غير ب 13 درهم، 260 ريال. produit ب 260، جي خذي منه واحد ولا جوج ولا ثلاثه، ما تندميش، لحقاش هذا غير برومو غير سادي، فهمتيني. هذا جي خذي ما غتندميش عليه. كاين عندنا ال prise العجيب، هو ال prise العجيب. شوف هذا ال prise العجيب، شوف زوين اللي فيه هنايا السير واش كنقطعوا به الضوء. عندنا هنا فيه بريزات، عندنا فيه هنا les chargeurs ديال التليفون، واعر وخطير. الثمن ديال هذا غادي نديروا ليه غير 60 درهم، 1200، 1200 ريال، l'original مزيان هذا. كاين عندنا هاد ال pot chameau الكبيره، هذه الكبيرة ماشي الصغيره، كاين عندنا الصغيرة ب 10 دراهم، كاين عندنا هاد الكبيرة هذه غادي نديروا ليها واحد الثمن اللي جد مناسب. هذه كبيرة وواعره وخطيرة بزاف، الدجاج اي حاجه، هذه غادي نحسبوها لكم غير ب 15 درهم، 300 ريال. هاد الكبيرة راه غير ب 15 درهم. عندنا هاد ال ceinture رائع، شي حاجة واعرة وخطيرة بزاف. شوف جوج، ربعه، سته، ثمانيه، ثمانية ديال les ceintures صحاح عراض، شوف زوينين وبخيرين، الثمن ديالهم 40 درهم، 800 ريال. عندنا هاد البونجات، شوف عندنا بزاف هاد البونجات هادي، شوف ديال الماكياج هادو ياك. شوف هادي عندنا هاد الموديل هذا الثمن ديالو درنا ليه 15 درهم، شي حاجة زوينة وواعره. عندنا هاد الموديل هذا درنا ليه 8 دراهم. عندنا هاد الموديل هذا درنا ليه 10 ديال الدراهم. عندنا هاد الموديل هذا درنا ليه 15 درهم. الحمد كاين لله. هذا الموديل هذا اللي تحت. الحمد لله. عندنا هذا درنا ليه 15 درهم، وعندنا هذا الموديل تا هو درنا ليه 20 درهم، فيه جوج، 4، 6، بحال 4 درهم الوحده. عندنا هاد المشيطه ديال الوليدات اللي زوينة وخيره بزاف، شوف فيها هاد المشطه صغيرة وفيها هاد الكبيرة. هادي الثمن ديال هادي مشطه ديال الوليدات، راه فيها ال rose وفيها هاد ال bleu ciel، الثمن ديالها درنا ليها 15 درهم، 300 ريال. عندنا هادي ديال المصلوح حتى هي واعرة وزوينه، ما بقاش فيها بزاف. هادي اللي كنحطوها باش ما يتوسخوش لنا الحوايج ولا يتحرقوا، كنحطوها فوق المصلوح وكنصلحوا بها. شوف ها الشكل ديالها كيفاش داير، كنشدوها كنسرحوها بحال هكا فوق الحوايج، قميجه ولا اي حاجه، وكنصلحوا فوق، ما كتخليش لينا الحوايج يتحرقوا ولا يتوسخوا، كيبقاو دائما محافظين. كاين بعض المرات كيكون داك المصلوح كيطلق لنا داك الكحوليه ولا سميتو في الحوايج. هذه راه واعرة وزوينه، الثمن ديالها راه غير 5 دراهم، 100 ريال، 100 ريال، 5 دراهم، مابقاش فيها كمية كبيره، كمية قليله. عندنا هاد المحكات ديال القدام، شوف هذه شي حاجة زوينة حبيب الضفران والقدام، هذه شي حاجة واعرة وخطيره، الثمن ديالها 13 درهم، 260. كاين عندنا هذا الموديل هذا تا هو ديال القدام، الثمن ديالو 13 درهم، زوين. عندنا هذا الموديل هذا 5 ديال الدراهم، 100 ريال، تا هو شي حاجة زوينة. وعندنا هذا اللي واعر اللي كيبري لنا الضفار من الفوق، هذا كنبريو به الضفار، هذا فيه مبرد وفيه brillant ديال الضفار كيبري لنا الضفار. الثمن ديال هذا درنا ليها غير 5 ديال الدراهم، 100 ريال. مرحبا. عندنا هاد les brosses à dents فيها جوج ديال البياسات، هي الموديل المانيا، اما هي راه ماشي المانيا. الثمن ديال هادو جوج ديال البياسات ب 13 درهم، 260. كاين عندنا هذيك دوزناها. عندنا هاد ال veilleuse ديال الوليدات اللي نشعلوا الوليدات، شوف كيفاش داير، هذا واعر زوين بزاف مخير، هذا خصو يتمونطا. هذا فيه واحد الثمن اللي ايفولكي كما كنقولوا دائما، واحد الثمن اللي رخيص وزوين وواعر بزاف. الثمن ديال هذا اللي هو شوف veilleuse، هذا راه كنديروا فيه الحجيرات ديالو. الثمن ديال هذا غنديروا ليه 1000 فرانك، 10 ديال الدراهم، 1000 فرانك، زوين ومخير، الثمن ديالو 1000 فرانك. كاين عندنا هنايا هاد البوطه زوينة، ديك البوطة. البوطه الصغيرة. عندنا هاد البوطه البيكنيك، شي حاجة اللي واعرة. شوف الناس اللي كنركبوا فيها البوطة مسافرين. بهذا الشكل هذا، شوف كنركبوا ليها البوطه بهذا الشكل هذا، زوينة مخيرة هذه واعرة اللي كيتخلي. هذا بالنسبة للناس اللي كيكونوا مسافرين في الغابة ولا شي حاجة زوينة. طيبوا شي حاجة. الشكل ديالها كيدير كيتركب ليها القرعة بهذا الشكل هذا، القرعة 25 درهم، هذه القرعة 25 درهم. وعندنا هذه الثمن ديالها راه درنا ليها غير 90 درهم، 18 ميل. وعندنا هذه كبيرة ديالها تي راه فيها القرعة ديالها، راه كنركبوا ليها القرعة هكا، راه كاينه القرعة كيما هزيناش دابا. شوف الثمن ديال هذه غادي نديروا ليها 110 ديال الدراهم، بوطا بيكنيك 110 درهم. شوف بالراس ديالها بكل شيء، شوف زوينة 110 درهم. عندنا هاد aspirateur اللي جبناها ودائما كنجيبوها، كتلقى واحد الاقبال كبير، شي حاجة اللي واعرة وزوينه بزاف. شوف مخيرة كنخدمو كنهزو بها جميع الانواع ديال. شي حاجة واعرة بال chargeur ديالها. الثمن ديالها دي درنا لها 1000 ريال، 50 درهم، 1000 ريال. مرحبا والف مرحبا. كما شفتوا الهميزات من حد Espace Turquie دائما ما كتساليش، هميزات اللي واعرين وزوينين. عندنا هاد ال poubelle تا هو اللي واعر وخطير بزاف وزوين، والثمن ديالو اللي جد مناسب. الثمن ديال هاد ال poubelle اللي هذا هو 1000 كيلصق في ريال. لافابو، في ال potager. فين ما بغيتي تحطها حطها، بغيتي سولتني حطها، بغيتي حطها. شوف كي داير، واعر خطير، شي حاجة اللي واعرة وزوينه. شوف عندنا فيه هنايا واحد هذه اللي كتلصق. شوف اما بغيتي تلصقي باللصقه راه كتلصقي باللصقه، تهزي باللصقه. بغيتي ديري في ال potager راه كديري ليه هذه وكتلصقي في ال potager. زوينة واعرة. الثمن ديال هذا راه درنا ليه غير 1000 ريال، 50 درهم. 50 درهم. يلا مرحبا. العصيات، الشطابه. دائما اثمنه اللي جد مناسبة. عندنا اليوم درنا لكم واحد البرومو في الشطابه. كنعرفوا الشطابه، كل شطابه ما كتختارش الدار، الشطابه ضروري خص تكون عندنا في الدار. شوف عندنا هاد الشطابه اللي واعرة بالعصا ديالها، الشطابه شي حاجة qualité واعرة. شوف بالعصا ديالها غنديروا ليها غير 25 درهم، 500 ريال. عندنا هاد اللوين، كاين عندنا هاد اللوين هذا تا هو. كاين عندنا هاد اللوين هذا تا هو. شوف عندنا هاد اللوين بعصاتها ب 500، بعصاتها ب 500، بالعصا ديالها ب 500. شوفي الشيء بهاد العصا ديال الحديد صحيحه ومزيانه، تحدى اي واحد يبيع لك ب 500 ريال. الشيء زوينة وواعره والثمن دائما جد مناسب. عرفنا الناس ديال النظافة. شوف عندنا هاد les torchons واعرين. شوف فيهم واحد، فيهم جوج، فيهم ثلاثة، فيهم اربعة، فيهم خمسة. غلاض وزينين والثمن ديالهم اللي هو 15 درهم، 300 ريال. عندنا هذه اللي فيها جوج شي رطبه نمسحوا بها التلفازه، البيسيات، اي حاجة. شوف 8 دراهم. عندنا هذا اللي عجيب نجفوا به، نغسلوه، نسيقوا به الطواليطات، كلشي. هذا شفاف اللي واعر وخطير. شوف هذا الجفاف رائع، الثمن ديالو تا هو 15 درهم، 300 ريال. مرحبا بكم الف مرحبا. كما شفتوا حلقة واعرة، حلقة خطيرة، كاع منتوجات ديال علي اكسبريس غادي نجيبوا لكم بواحد الثمن اللي رخيص وزوين. فمرحبا والف مرحبا. نبقى لكم دائما الا باش تشجعونا j'aime و partage، اثمنه دائما مشجعه. اجي نوريكم بعدا هاد السخان الكهربائي. شوف هاد السخان الكهربائي يا ضحى واعر، هذا بقات فيه كمية قليله، يعني هادشي اللي بقى فيه. الثمن ديال هاد السخان الكهربائي راه درنا ليه 180 درهم، 180 درهم، فيه 2500 واط، 2500 واط، واعر وخطير، والثمن ديالو راه جد مناسب. كما قلت لكم راه درنا ليه 180 درهم. فمرحبا بكم الف مرحبا دائما في محل Espace Turquie. Les promos رائعين، اثمنه دائما جد مناسبة، عروض هائلة. فما بقى لكم الا باش تشجعونا، j'aime و partage، تهلاو في المهمة العزيزة، ونجيو كاملين ل Espace Turquie باش تجيو الهميزه. بالنسبة لهاد العروض اللي حطينا لكم اليوم راه غتلقاوها كاملة في محل ديال Espace زارنا ومحل مدينة مراكش. محل ديال مدينة مراكش بزاف ديال الناس كيسولوني كيقول لي رشيد فين جا المحل ديال مدينة مراكش. انا نعطيكم النعت مضبوط، مسيره واحد، مجموعة مدارس نزار، حنا مقابلين مع رئيس Espace Turquie، مقابل معاه. يعني غادي نجيو لحدا مسجد تيحيحيت معروف سميتو. بالنسبة هنايا لحي المستشفيات، الناس اي واحد غادي يجي مع الشارع عبد المؤمن direct غتوصلوا حتى الشركة العامة الكبيرة، l'agence كبير الشركة العامة. حنا راه جينا مو الظهر ديالها، معروفة حدا ليلة المامون، راه معروفة حدا مسجد الحلو. بالنسبة للناس اللي غادي يجيو عندنا ال Espace دارنا اللي كاين في كاليفورنيا، غادي تجيو حدا السوق النموذجي ديال حي شريفه، غادي توصلوا ال croisement في كاين موالي ال dessert، غدور على ديك اليسار غيبان لك Espace دارنا. فمرحبا بكم الف مرحبا، تهلاو في المهمة العزيزة، ونجيو ل Espace تجيو الهميزه. السلام عليكم وتصبحوا على خير.